الله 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وافرته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا في حضرته الله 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 فاقر الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أذكى الناس على الحسب كل العرب في خدمته الله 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله